السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. البنات، اليوم جبت لكم اروع balayage. الفيديو هذه نحبكم تكملوها الاخر parce que balayage vraiment بزاف بزاف شباب، وال balayage هذا اللي هابلين بزاف عليه العرايس. شوفوا دوكا لهنايا الزبونه تاعي شعرها كيفاش راهو، وشوفوا من فوق ال balayage حنا اللي خرجناه لها. شعرها لهنا راهو خلوطه، راهو مخلط la base، لتحت راهو orange، الفوق راهو marron، donc كاين فيه شحال من لون. شوفوا دوكا حنا البنات ال balayage اللي درناه لها، يعني خرج لها vraiment ما شاء الله، جا الله يبارك. جبت لكم كل حاجة لهنايا البنات، تبعوا الفيديو باش تشوفوا واش درنا كامل. شوفوا دوكا البنات لهنا واش راني راح نستعمل. بما انه لهنا الزبونه تاعنا حبت تخدم ب des marques يكونوا ملاح، دوكا شوفوا لهنا واش رانا رايحين نستعملوا. عندنا l'oxydant تاع لوريال، عندنا ال blondeur تاع Blond Me، عندنا l'Olaplex، عندنا ال Bioplex les grains تاعو، وعندنا تانيك ال CCRP. لهنا شوفوا البنات، لهنا اول حاجة نبداوها هي اكيد ال blondeur، نديرو فوقو تانيك l'oxydant. عينك ميزانك لهنا، يعني ما كيش ماشي لازم ديري قياس، parce que من داك طيحي في oxydant يكون ثقيل، من داك طيحي فيه يكون خفيف. كي تشوفيه يولي القوام تاعو يولي شغل كخام تماك خلاص. كاين هادوما لهنايا الزيت تاع Olaplex، وكاين هادوما les grains تاع Bioplex. هادوما البنات تقدروا même نتوما اللي تحب دير وحده في الدار تقدري تشريه وديريه، يعني voilà، لانه متوفر في كامل الحوانت برا وين يبيعوا دوزان تاع الحلاقة. البنات، الطريقة اللي استعملناها لهنايا، شوفوا، هي كي كنا نجبدوا الخصلة نلقاو شعرات تاع les mèches من تحت كانوا عندها. هذوك الشعرات لو كان نزيدوا لهم راهم رايحين يولونا كامل élastiqués، donc لهنا حنا رانا نيفيتيو فيهم. en plus هي ما حباتوش يجي طالع بزاف، الا remarquيتو من فوقه ما راناش متوشين بزاف la racine. donc لهنايا واش درنا؟ درنا tricotage اللي هو يجي شعره بشعره. بصح واش درنا البنات؟ يعني ركزنا باش نخرجوا لها في ال chargé، يعني الشعرات اللي رانا رايحين نصبغوهم هما اللي طلعناهم بزاف، فهمتوني؟ طريقه كامل درناها بهكا كيما راكم تشوفوا، شعرها كامل راح لنا هكذايا. وال crêpage البنات ما تنساوهش، لازم يكون crêpage، وكما ديروش ال crêpage الشعرة ما راحش تخرج لكم شابه. voilà، دوكا لهنا البنات باش تجينا خدمة نقية، الشعرة اللي ما راناش رايحين نصبغوها نغلفوها بالالومنيوم باش ما تتوسخلناش وما تجيش مطاشيه. وهذه يا البنات الشعرة اللي رانا رايحين نصبغوها. voilà، لهنا لازم تكونوا معمرينها مليح، لانه لو كانت تبداي تشحي هنايا تلقايها بلي شربت لك تمتم، ومن بعد ما راهيش رايحة تطلع لك وتلقاي روحك زدتي عاودتي، يعني راكي حديري double travail. donc من الاول اخدمي خدمة تكون مليحة وديروا كامل. شوفوا البنات، تحبوا يخرج لكم ماشي chargé بزاف ديروا طريقه tricotage، تحبوا يجيكم chargé ديروا طريقه تاع واسمو هذاك اللي يجي كامل، فهمتوني؟ يعني crêpage كامل الشعر. شحال من مرة درت لكم بالياج وريت لكم تانيك طريقه كيفاش وكامل، واليوم الطريقة هذه قلت لكم راهي رايحة تروح كامل tricotage. البنات، هذه درجه السحب اللي لحقنا ليها. لهنا البنات تشوفوا هذه اللي راكم تشوفوا فيها دوكا ماشي نفسها تاع مقبله، يعني باش برك نوريكم لهنا في هذه درجه السحب كيفاش لحقنا، لانه انا اي وحده راهي حابة ال blond، ال blond beige، ال platine، toujours هذا هي درجه السحب اللي نلحق ليها هكا، باش الشعرة تاعنا اول حاجة ما تتهرج، وزيد تانيك يعني ما نفورسيوش عليها بزاف، فهمتوني؟ ما نبقاوش غير نفورسيو عليها، parce que بال rinçage وحده راهي رايحة تزيد تطلع لنا ال rinçage. دوكا لهنا البنات واش استعملنا هنايا؟ شوفوا، الخليط هذا لازم يكون كريمي كما راكم تشوفوا هنا، لازم يكون كريم البنات، ما يكونش مايه بزاف، لانه كي يكون مايه بزاف ما راحش يخرج لكم كامل حاجة شابه، و l'oxydant لازم يكون ثقيل. دوكا لهنا البنات شوفوا واش استعملنا. عندنا لهنايا لوغيات جديدة وعندنا لهنايا اناريز. شوفوا البنات، في لوغيات باش نوصيكم، لوغيات راهي بدلوها، يعني ماشي كاع كيما كانت في الاول، رجعوها دوكا vitaminée. كاين لوغيات القديمة وكاين جديده، donc هي الا استعملتي القديمة ما راهيش راح تخرج لك نفس النتيجه، donc لهنا لازم تستعملي جديده. لهنا البنات شوفوا، عندنا واحد كامل من رقم 25 لوغيات، وعندنا نصف تاع اناريز رقم 16. voilà، شوفوا لهنا البنات، قلت لكم اذا درتوا لوغيات القديمة ما راحش تحصلوا كامل نفس النتيجه، لانه لوغيات هذه جديدة راهي vitaminée، راهي بزاف هايلة، ماشي كامل كيما اللوغيات اللي نعرفوها بكري. وزيدوا لهنا البنات شوفوا، انا l'oxydant اللي استعملته شوفوا شحال ثقيل، ما استعملتش انا l'oxydant هذاك اللي يجي معايا، هو ماشي l'oxydant تاع local، لانه l'oxydant local صراحة ما يعني ماشي كامل اللي يخرج لك حاجة شابه. donc انا لهنايا راني استعملت l'oxydant تاع Miss Claire. في ال balayage درنا لها لوريال، ودوكا درنا Miss Claire. Miss Claire البنات شوفوا ننصحكم به بزاف هايل، تقدروا تستعملوا لهنايا ال 20 volumes. voilà، دوكا لهنايا شوفوا رانا نابليكيو هنا في ال rinçage، appliquيه مليح حتى وين تولي الشعرة vraiment مشمخه، يعني ما تخليهش ناشفة هكذاك، ومن بعد خليه 10 دقائق وروحي اغسلي شعر. والحلاقات، شوفوا الحفافات، نوصيكم هذا ال mélange غير سيوه، بزاف هايل، راح يعطيكم نتيجة روعه. على بالي الا سيتي ما راكش رايحة كامل زيدي تستغني عليه. وان شاء الله نتلاقى بكم وتقولوا لي جربنا ال mélange هدايا وخرج لنا. قلت لكم البنات خلوه في الشعر لمدة 10 دقائق، تماك اغسليه، وراكم رايحين تتحصلوا على هذه النتيجة اللي رائعة بزاف شباب البنات جاها. شوفوا طريقه تاع tricotage شحال تخرج لكم باليا شباب، راح يخرج لكم بزاف شباب. وتهلاو في روحتكم البنات، ونتلاقاو في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. سلام.